وهاي حاليا اصدقائي وصلنا الى هامبورغ، وسوف نرى ماذا يوجد في هامبورغ، ما هو الجديد، ما هو القديم. طبعا هذا الليدل نفسه اللي موجود في برلين. يلا خليكم ويانا وان شاء الله نصور لكم اذا في شي جديد او شي غريب في هامبورغ فانا راح اصوره ان شاء الله. خليكم ويانا. اصدقائي حاليا وصلنا لهامبورغ، هاي الباص مالتنا استونا نزلنا من عنده. خليكم ويانا راح اصور لكم كل شيء ان شاء الله. احنا هنا بهامبورغ اذا كان اكو شيء حلو او كذا. يلا خليكم ويانا، تحياتي. Große Saturn. هذا اسمه ساتورن، هذا يبيعون بيه غراض من الموبايلات وكذا. هذا مبنى همات، مباني كلش حلوة. اصور لكم ان شاء الله تعجبكم. احنا صاعدين بالباص، بعد شوي ننزل رايحين مبنى البلدية، المبنى مال البلدية مال هامبورغ. يقولون الناس كلش حلو، فما نعرف، نروح ونشوف، يمكن حلو يمكن مو حلو، ما تعرف. خليكم ويانا. Nächste Haltestelle, Gerhart-Hauptmann-Platz. Ja, كتير كتير. لسه wir wollen aussteigen. Rathaus. هذا سوبر ماركت هنا مول بهامبورغ اسمه اوروبا باساجة، وهنا تلقون يعني هواي شغلات حلوة راح اصور لكم اياها. يعني سوبر ماركتات حلوة، شنو واحد يريد يلقى هنا، كل شيء موجود. شوف هذا شلون قاعد يعزف، كلش حلو. اصور لكم اياه. Komm, wir machen jetzt ein Video auf diese. Mann. المول اللي بهامبورغ. شوفوا هاي الصور الحلوة. اوه، 700 يورو، 700 يورو. هاي ب 700 يورو، هاي ب 300 يورو، كلش حلو. انا بعمل فوتو بحطها على الانستغرام. هاي ب 2580 يورو والله. 2580 يورو. شوفوا هاي المبنى. Waid, was ist das für ein Gebäude? Theater. Ja, da wohne ich. مسرح هذا. هذا المسرح مال هامبورغ. بس احنا ما راح نطب له، بس نشوف من بعيد ونفوت الى الداخل. طبعا البنايات حلوة جدا. أوه. ما اعرف اذا الهواء زين او يشوش على الفيديو، بعد ما اعرف. شوف هذا المجدي باوروبا، بالمانيا، بهامبورغ. هذا هنا يجدي والناس تحط له فلوس. شوف البنايات الحلوه.